مقترح واضح حول تطوير المنظومة التشريعية للخدمة المدنية. مقترح أيضا لإصلاح هيكل أجور العاملين في القطاع الحكومي، حزمة من المقترحات لإصلاح نظام الإدارة المحلية واللامركزية، وضع منظومة تطوير الخدمات العامة مركزيا بالمحليات، وضع نظام لإدارة المرافق العامة ذات الأولوية، تصميم برامج لتطوير قدرات العنصر البشري بالمنظمات الحكومية. دي المتطلبات على المدى المتوسط، وأيضا على مستوى على المدى الطويل. اللي أنا عايز أركز عليه الحقيقة مع حضراتكم النهاردة هو خطة العمل في المدى القصير. حددنا المحاور اللي أنا ذكرت لحضراتكم، محاور خطة الإصلاح الإداري. عندنا هدف تحديث التشريعي لأعمال الإدارة العامة، عندنا مجموعة من البرامج علشان تحقق هذا الهدف: إعادة تحديد وتعريف دور الدولة، تطوير منظومة تشريعية جديدة للخدمة المدنية، اللامركزية، التقسيم الإداري. فعندنا عدد من المشروعات تحت كل برنامج: تطوير المبادئ الحاكمة للجهاز الإداري للدولة، حصر التشريعات المنظمة للجهاز الإداري، اقتراح مشروع جديد للخدمة المدنية. واعتقد ان ده من الحاجات اللي ممكن ان شاء الله تبقى جاهزه، وزي ما كاتبين كل مشروع قدامه مين الجهه المسؤوله، ايه التوقيت اللي هيتم فيه، وهتلاقي حضراتكم كل التوقيتات بنتكلم في شهر، 3 شهور، 4 شهور، 6 شهور. ده المدى الزمني اللي غالبا بنتكلم عليه في خطه العمل دي، والجهات المسؤوله عن التنفيذ. ولما تاني نتكلم على اقتراح مشروع قانون جديد للخدمه المدنية، اعتقد ان احنا محتاجين هذا القانون. قلت لحضراتكم ان القانون 47 عدل 17 مرة خلال السنوات الماضية، ممكن جدا نلجأ للحل الابسط والاسهل ونعدله للمرة 18، لكن في الاخر محتاجين قانون جديد للخدمة المدنية. اعتقد ان هو باذن الله نقدر نخلصه في حدود 3 شهور من النهاردة، بحيث ان باذن الله يكون جاهز لمناقشة واسعة وحوار مجتمعي واسع، من خلال بقى ان شاء الله يكون عندنا مجلس نواب منتخب، ولكن ده يكون من القوانين اللي هي جاهزة للمناقشة في مجلس النواب. طبعا رفع كفاءة وفعالية أجهزة الإدارة العامة كهدف أو محور أساسي من محاور الإصلاح. البرنامج في أكثر من برنامج. الإصلاح المؤسسي، هتلاقي عندنا عدد من المشروعات: الإصلاح المؤسسي لوحدات الجهاز الإداري للدولة، بناء قاعدة بيانات المؤسسات والأجهزة الحكومية والعاملين بيها، تبسيط الإجراءات الحكومية وتطوير أدلة إرشادية مبسطة للإدارات الحكومية، ومنظومة جديدة للصيانة والحراسة والنظافة للمباني الحكومية. أيضا من الحاجات اللي احنا هنقترحها خلال الفترة القادمة. في عندنا الحقيقة مشروعات تطوير إداري موجودة وجاهزة لعدد كبير من الوزارات، محتاجين نفعلها، وطبعا بالتنسيق مع السادة الوزراء المعنيين. والحقيقة ده بدأ بالفعل التنسيق في هذا الإطار. فكرة تحويل إدارات شؤون العاملين والأفراد إلى إدارات موارد بشرية بشكل واضح، ولكن مش بمجرد تغيير اليافطة، ان احنا بدل ما نقول إدارة الشؤون الأفراد أو كده نقول اسمها الموارد البشرية، ولكن الموضوع ده بيستدعي جهد. واحنا الحقيقة يعني في عمل متواصل مع عدد من شركائنا الدوليين، وتحديدا الGIZ، جماعة الألمان، شغالين خلال الفترة اللي فاتت معانا، وفي مشروع مهم بيتعمل في هذا الاتجاه. واعتقد ان احنا كل اللي احنا محتاجينه نسرع في العمل خلال الفترة القادمة، وبالتالي احنا حاطين 6 شهور، لكن كمان ده هيفضل مستمر، لان دايما هيبقى عندي احتياج للتطوير. بناء نظام للإدارة بالنتائج في الحكومة المصرية، فكرة الريزالتس بيزد مانجمنت او الRBM،
ان انا ما يهمنيش انا بقعد قد ايه والناس بتعمل ايه وحطينا فلوس قد ايه، لكن في الاخر النتيجه ايه وعائد ايه للمواطن. يعني هي ده اللي هنبقى كلنا محاسبين عليه. ففكره هذا النظام للاداره بالنتائج، واحنا حاطين له توقيت 6 شهور ايضا ان شاء الله يكون منتهي. تطوير بقى قدرات العنصر البشري العامل بالاجهزه الحكوميه، محتاجين عدد من برامج تخطيط القوى العامله بالحكومه، بحيث ان احنا نبقى عارفين احنا عندنا 6.4 مليون موظف. بنشوف الدرجات بتاعنا في تركز الثانيه، في الدرجه الاولى والثانيه والثالثه. عندنا شكل واضح جدا للعاملين اللي هيخرجوا او هيحالوا الى على مدى السنوات القادمه. لازم يكون في خطه احلال واضحه جدا لهؤلاء المحالين الى المعاش بشكل واضح جدا وبشكل منهجي وعلمي، وبالتالي يكون كل اللي داخل بنسب معينه. يعني لو احنا بنتكلم في عدد معين يخرج للمعاش، وليكن مثلا 10 هيخرجوا للمعاش، هيحل محلهم ايه اللي المفروض العدد الانسب ان هو يحل محلهم. نتكلم في 2 في 3 في 4 ايا كان الرقم اللي احنا ممكن نتفق عليه، بحيث ان يكون الدخول بمعايير بقى الكفاءة ومعايير مختلفة، وبالتالي بعمل بشكل واضح على احلال محل المحالين الى المعاش. وفي نفس الوقت بحاول اشتغل على المؤشر الخاص يعني لقياس بقى الاداء الحكومي، ان عدد الموظف لكل او الموظف العام. وهنا محتاجين نبقى معرفين بشكل واضح جدا ودقيق ماذا نعني بالموظف العام، فيبقى عندي عدد للموظفين العموميين كنسبة لكل مواطن، كام نسمة بيخدمهم، كام او الموظف العام الواحد بيخدم كام نسمة. ونبدأ هنا نتكلم على معايير دولية واضحة في هذا المجال. ايضا تعزيز القدرات العاملين بالإدارة الحكومية، وضع نظام لتعزيز المهارات القيادية، إصلاح هيكل أجور العاملين بالدولة. تاني عندنا هذه البرامج تحتها عدد من المشروعات فيها طبعا إعادة النظر في المنظومة التدريبية للعاملين بالدولة. وبالمناسبة طبعا الشريك الأساسي في كل هتلاقي حضراتكم في خطة العمل بتاعتنا بشكل واضح وصريح هو الجهاز المركزي للتنظيم والإدارة، اللي شرفته مؤخرا بتولي كوزير للإصلاح الإداري بتولي الإشراف على هذا الجهاز، وبالتنسيق طبعا التام والتعاون التام مع السيدة العزيزة والأخت العزيزة القائمة على شؤون الجهاز. فهتلاقي حضراتكم أن الجهاز المركزي لتنظيم الإدارة هو الشريك الأساسي مع الوزارة ومع الوزارات المعنية في خطة العمل. وبالفعل كل الخطة وتم إعدادها وتم بنائها كله بالتعاون والتنسيق التام الحقيقي.